اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى الله أكبر, الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر صلى الله عليه واله وسلم صلى الله عليه واله وسلم صلى الله عليه واله وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مرضت فهو يشفين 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين شفاء ورحمه للمؤمنين شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلاق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقام ومن شر النفاثات في العقاد ومن شر حاسد إذا حساد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلاق. من شرد ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم विन्मंसी वनि वनप सि بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في اللوز ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بالله العظيم بوجهه الكريم سلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله و ومرساها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في اللوز ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم أغتِل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم مت كل سحر اينما كانت وكيف ما كانت اللهم مت كل سحر ما كانت وكيف ما كانت بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن ينا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار